اذا ربي قال لنا ما تقولوش باللي الشهيد ميت، ما بالك اللي يقول هالك. عندنا واحد الخلق، لكن ما تتقلقوش منهم. هذو الخلق، هذو اللي ما عندهم حتى اسم، يسميهم المداخل، هم لا مداخل، لا ما فيهمش ريحة الرجولية وما فيهمش ريحة الدين خلاص. هذو ما تتقلقوش منهم، راهم 0.001%. راهم هذو راهم كرهوهم الناس الكل، كرهتهم الدولة، كرهتهم الشؤون الدينية، كرههم الشعب، كرهوهم المدينين اللي مش مدينين، كرهوهم اللي يشربوا، كرهوهم اللي طيبين، الناس كامل كرهت هذا الصنف. بقاو وحدهم شواذ. يقول لك مستراح منه. الراجل مد روحه حياته أكل، مد ولاده مدهم. تخيل عبد مد ولاده، مد أحفاده، مد بناته أكل في سبيل الله، وباقي راجل رجلة. هذه ما تقدرش أنت تعرف معنى الرجلة، لأنك ماكش راجل، أنت رخيص وطحان وديوث، ما تعرفش معنى راجل. ما نقدرش نفهمها لك، ما نقدرش نفهم لك وش هو راجل، لأنك أنت ما تعرفهاش وما عشتهاش في يوم من الأيام. أنت أداة من أدوات بني صهيون، أداة برك، ويكرهوك ويتقزوا منك، دايرينك أداة برك، ينغصوا على الأمة بيك. هذا مكان دايرينك كي la poubelle، كي يحبوا عزك الله ينتنوا بلاصة يطيشوك فيها. هذا ما واش دايرينك، واش دايرينك؟ يحبوك الصهاينة؟ والله ما يحبوك. فيجي واحد يستشفى، تخيل مسلم مجاهد يقتل يهودي، يجي مسلم يستشفى فيه.